السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ريهام علي من قناة سهلة بس مستاهلة. النهاردة هنكمل الجزء الثاني للفيديو. هنعمل المقلمة الجميلة دي للولاد، مقلمة شخصيات المينيونز بطريقة سهلة. احنا هنا هنعمل ايه؟ هجيب 3 علب برينجلز. تمام، هتبقى اطوال مختلفة. انا معايا هنا الطول العادي الكبير والطول والصغير، وهعمل في النص ما بينهم. هيبقى على مقاس كل فرق ما بين التاني 2 سنتي أو 2 سنتي ونص. هيبقى مقاس اللي في النص 18 سنتي. هجيب الكنسن الأصفر. تمام، وهغلف بيه البرينجلز، وهسيب الحتة اللي تحت دي عشان اعملهم بالأزرق. هجيب الغيرة الأبيض وهعمله على البرينجلز، وهغلف بيه الكنسن. انا استخدمت الغيرة الأبيض عشان ما يكتلش تحت الكنسن، عشان الكنسن خفيف. وسبت الطرف من فوق الكنسن عشان لما اجي اعمل الشعر بالمنظر ده كده. بعد كده بعد ما خلاص لزق، بجيب الغيرة واعمل الجزء اللي تحت والف الكنسن الازرق، واحاول اخلي النهاية بتاعته تبقى زي الاصفر بالمنظر ده كده. بعد كده بجيب فوم، بعمله شرايط رفيعة خالص، فوم اسود، بلزقه بالمنظر ده كده. وبعمل شرايط برضو زرقاء، كنسل من الكنسل الازرق، تبقى مستطيلة كده، وبلزقها بالمنظر ده، نصها على الاصفر ونصها على الازرق عشان تبقى الحزام. بعد كده بلزق الفوم الاسود، وبجيب الخرامة وبخرم الكنسل الاصفر عشان ازين بيه الحزام كده بالمنظر ده. هي سهلة وبسيطة، ممكن تعملوه مع ولادكم، نشاط جميل. انا كده خلصت ال3 كلهم، وجبت هنا غطيان ازاز الماء المعدنية، دهنتها بالجسو بعد كده بالاكليريك الابيض. وهنا دي غطيان مراهم. تمام، دي عشان تبقى عينيهم. فانا معايا هنا صوف اسود. بصوا انا عايزه اعمل زي العين دي كده، فانا بجيب الصوف وبلفه 10 لفات، بلزقه في النهايه بالشمع، واقص حته واربطه من النص. بعد كده بالمقص بقص. بعد كده بجيب اللزق الشمع والزقهم، الزق الجزئين ببعض، وابتدي اساوي اطرافها بالمنظر ده، واقعد اصغر فيها لغايه ما تبقى مناسبه للغطا. بصوا هنا اهي بقت مناسبه. بجيب الشمع بعد كده بلزقها، وبعد كده الزقها على الفوم الاسود بالمنظر ده كده. والمراهم هجيب الخيط والفه زي حلزوني كده، معايا حته صغيره خالص، يا دوبك على قد المرهم. بعد كده الزقهم على على الفوم الاسود بالمنظر ده كده.
هنعمل الشعر ده. في واحد منهم شعره كده بيبقى سبايكي شوية، فانا بجيب الصوف الاسود وبقصه قطع صغيرة زي ما انتم شايفين. بعد كده بالشم على طرف البرينجلز بحطه. بعد كده الزق فيه الصوف ده زي ما انتم شايفين كده. انا عاملاه صغير عشان يبقى واقف، ما يبقاش يعني يقف بالمنظر ده زي ما انتم شايفين في الفيديو. معايا هنا قلم ماركر وبعمل البق بتاعهم. ده هنا انا هعمل له البق مجسم. بجيب كده زي نص دايرة صغيرة من النصبيان او كرتون اللي متوفر عندكم، وبغلفه بكنسن احمر. لو انتوا اول مرة تشوفونا اعملوا سبسكرايب عشان يوصلكوا كل جديد، وان شاء الله هيبقى في فيديوهات جديدة معانا جميلة عن ديكورات البيت كمان. وما تنسوش طبعا تعملوا لايك وشير وتدعمونا. ده هنا كده انا بعد ما لزقت البق اهو بتاعه. هنعمل الشعر. بحط الصوف ده على طرف الكنسن او على البرينجلز من فوق، عشان كده انا سبت الكنسن من حتة صفرة من فوق بالمنظر ده كده. بالطريقة دي انا كمان هداري البرينجلز من فوق مكان ما انا قصيتها بالقطر. هنا عشان اعمل القاعدة بتاعتهم انا جبت هنا دايرة كان مقاسها 28 او 25. بعد كده طبعا غلفتها بالكنسل الاورنج ده بالمنظر ده كده. بعد كده جبت الصوف الاسود ده ولزقت النهاية بتاعته وضفرته، عملته ضفيرة ولزقته على طرف الدايرة زي ما انتم شايفين كده اهو. وده كان المقلمة بتاعتنا والفيديو بتاعنا النهاردة. يا رب يكون عجبكم. لو عجبكم اعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وما تنسوش تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. باي باي.